هم اكو عندك قصة غريبة سمعتها انت بالسجن؟ نعم استاذ، واحد جايب بنت اخوه ينطيها على مود ياخذ كريستال. شنو جايب بنت اخوه؟ بنت اخوه يعطيها الواحد، بنت اخوه. يبيع؟ يبيع كريستال. بنت اخوه؟ يبيع بنت اخوه على مود الكريستال. الله اكبر. والله. ايش قد عمرها؟ 9 سنوات. 9 سنوات؟ نعم. زين، باعها على شنو؟ على كيلو ولا على شنو؟ لا، 10 غرامات. الله اكبر. والله العظيم. 10 غرامات. 10 غرامات بس. زين، اذا هنا نرجع نقول بانه يعني حتى عرضه ما حافظ عليه. نعم، اي نعم. حتى شرفه. بنت اخوه الوحيدة هي هاي عندهم. الله اكبر عليهم. والله. والله اكبر. الولد يقول على صور كل شخص يتعاون. صورها لي اياها ودز لي اياها، قال لها تفيدك، يقول لك هو قنفه وراها، قلت له على القنفه، قال لا، على البنية هاي الطفلة. شنو؟ صورها له. شنو الصور؟ صور للبنيه، قال لها هاي تفيدك مكان. هذا اللي يريد ياخذ المخدرات. نعم. قال له عليه من على التخوم، قال الازرق هذا، قال له لا، مو عليها، على البنية اللي قاعدة عليه، بنت اخوي ردت اياها وطينا 10 غرامات. وباعها؟ واحد ورجعها، هذا رجع 10 ايام ورجعها. شنو؟ 10 ايام ورجعها له. شلون رجعها؟ انجلط ابوه، انجلط خطيه ابو البنية. زين. ورجعها، قال لهم هذا بينكم هيك وهيك، ذبوا بالسجن.